ازيكم؟ ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسعادة. موضوع انك تحفز نفسك بيكون فيه تحدي، وناس مش عارفة ازاي تعمل الموضوع ده. ان الواحد يحفز نفسه دي من صفات الناس الناجحة، وانا كنت اتكلمت قبل كده عن صفات الناس الناجحة في فيديو اسمه صفات بتميز الناجحين عن غيرهم من الناس. تقدر تروح تشوفه. ازاي تحفز نفسك في 4 خطوات. خلي هدفك واضح، لازم تبقى محدد انت عايز توصل لإيه، وتغمض عينك كده وتتخيل انك وصلت لهدفك وانك حاسس بالسعادة. اهم حاجة يكون عندك شغف للهدف ده. الخطوة رقم 2: حط خطة للهدف، خطوات تقربك لهدفك. المهم انك تخليها خطوات صغيرة، بلاش تكون كبيرة، وممكن تصغر الخطوات لخطوات اصغر كمان. الخطوة رقم 3: كافئ نفسك. كل ما تحقق نتيجة ولو صغيرة كافئ نفسك، انك تسمع اغنية بتحبها او فيلم بتحبه او تخرج مع اصحابك. ده هيحفزك ويشجعك باستمرار. خليك مستمتع باللي بتعمله. الخطوة رقم 4: عادي انك تحبط. في ايام عادي مش هتوصل للنتيجة اللي انت عاوزها او تحس انك محبط. اعتبر لحظات اليأس فرصة انك تتعلم وتطور من نفسك. لو محبط عادي، ما تقاومش الإحباط، وبعد فترة نفسيتك هتتحسن وتوصل لهدفك. ما تستناش أي حد يشجعك، لأنك كده مش هتعرف تنجز أي حاجة. أي هدف في الدنيا لازم تبقى عارف إن هو بيمر ب4 مراحل. إنك تحدده، وبعد ما تكون حددته خلاص، تاني حاجة إنك بتاخد الخطوات، تالت حاجة هتلاقي مطبات وصعوبات استغلها لصالحك عادي جدا. 4: لازم الهدف هيتحقق. لازم الهدف هيتحقق في الآخر أيا كان الحاجات الصعبة اللي انت قابلتها. هدفك هيتحقق في النهاية حتى لو وقعت 1000 مرة. في حاجات علشان توصل لها لازم تكون حاولت 1000 مرة على الأقل. لازم يكون نفسك طويل، وأغلب الناس مع الأسف ما بتعملش الموضوع ده، ما عندهاش طول نفس ولا صبر. ما تنساش توماس إديسون مخترع اللمبة، وكنتاكي لما نجح في سن ال60. شكرا جدا، واشوفكم على خير الحلقة الجاية. كل الصحة، كل السعادة. سلام.